اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ يا رب تكونوا بخير صحة وعافية. اليوم راح اسوي وياكم شوربة اليقطين، كلش طيبة وصحية وتفيد لاهل الدايت. مثل ما تشوفون انا غسلت اليقطين وقطعته وجهزته وكملته، وعندي هناك بالجدرية ضفت له بصل اخضر ليش طيب وياه، واي بصل عادي عندكم تستخدمونه. مثل ما تشوفون حبايبي هنا راح اخليهم يغلون هو والبصل. وهنا دا اسوي الباذنجان بالفلافل. هسه راح اسوي وياكم همتين فلافل، عشاء خفيف وسريع وما يحتاج له اي تكلفة او اي تعب. وهنا بنات عندي اليقطين راح اضيف له البهارات، هي ماجي، مكعب ماجي كلش طيب وياه. وهنا راح اضيف البوتيتو او البطاطا على مود اكمل ويا الفلافل. مثل ما تعرفون فلافل يحب الباذنجان ويحب البوتيتو. وهنا راح اضيف البوتيتو، راح اقليها. اليقطين بنات تفيد لاهل الدايت، كل تفيد اهل الدايت، يعني صحية وبيها وايد فيتامينات همتين للأطفال أو للكبار. بعد كل من ورغبته، أكو بنات تحبه أكل ما تحبه، كل من ورغبته الأكل كل من ورغبه. وهنا بنات اليقطين قالبته ويا البصل شوية، خليت وياه الزيت والبصل واليقطين. وهنا عندي بطاطا أو بوتيتو قطعته مكعبات، راح أضيف وياه. مثل ما تشوفون ينطي طعم هماتين كلش طيب. انتو بكيفكم، هي شوربة خضار ما عليها اي شي. وهنا بنات راح اضيف بهارات دجاج شوية ومكعب ماجي راح اضيف وياه هماتين، ينطي طعم كلش طيب. واذا تحبون تضيفون معدنوس او تضيفون كوسة او شو يسموه شجر. هنا شوية ضفت فلفل حار شوية، من كل شي تقريبا ملعقة خاشوقة مال أكل. هنا ضفت الكاري. الشوربة من كل شي ضفت بهارات شوية، ضفت لك بهارات مال دجاج، وضفت مكعب ماجي وشوية من الكاري وشوية فلفل أسود حسب الرغبة. الفلفل الأسود إذا ما تحبوا حار عادي. وهنا بالسوق جبت هذه العنبة جاهزة بالطرشي كلش طيبة، هاي عراقية، إنتاج عراقي، كلش طعمها طيب ويا المخللات مسوينها، طعمها خيال، حتى ريحة ما تبقى يعني مو قوية، يعني تازة وكلش طيبة. يعني هذا منتج الوطني العراقي، يعني من صدق الشيء العراقي طعمه صدق يختلف عن طعم البقية، طعمها كلش طيب هذه العنبة. وهنا بنات عندي هذه البوتيتو مثل ما تشوفون دا احمرها على مود بعد ما اخلصها اقلي الفلافل. والفلافل اذا تردونها موجودة هماتين على قناتي، شارحة عليها شلون اسويها. هنا بنات باعون انا ضيفت لها كمون، راشت لها وعايفتها وثارمتها وكاملة ومجهزتها. واذا تردون تلقوها على قناتي. باعوا بنات شلون تخبل وما تنفخ، مو مثل السوق يترسوها كلها صودة او بيكنج باودر. بس هاي لا ضفت بيكنج باودر ولا ابد، بس عبارة عن كمون شوية ذبيت لها. باعوا بنات هاي الفلفولة كلش طيبة وابدا ابدا ما تنفخ بنات، طعمها خيال، يعني اذا تجربوها ما تخسرون، وبيها بركة ما شاء الله، يعني كلش طعمها طيب. وبنات هذه الوجبة مثل ما تشوفون دا اقليها وياكم، ما شاء الله بيه بركة وكلش طيب. ومثل ما قلت لكم ابد ابد ما ينفخ، يعني خفيف على المعدة. وهنا بنات
أحمره شوية تحميرة على حمار يعني شوية يطلع طيب ويكسب. والوحدة ما عندها مثلا قالب باعو أني أسويه هيجي على الخاشوقة أو الملعقة باعو بنات، وهيجي أضيفه على النار. وهنا حبايبي هذه شوربة اليقطين باعو انسلقت واليقطين كله ذاب مثل ما تشوفون. هسه راح أهرسه وياكم بهاي المهرسة اللي أنا اشتريتها، وتتذكروها عرضت لكم ريفيو كامل عنها، كلش مفيدة وكل شي تطحن، حتى الفلافل سويتها بيها، وسويت حتى هذا الشوربة هماتين سويت بيها، كلش عملية وكلش تفيد. هاي هي هاي المثرمة الكهربائية كلش والله فادتني. وهنا شوية ثرمته يعني شي ضربات على مود ينعم وتذوب كل الشغلات اللي عليه. وهنا ضفت له هذا الشوربة الباودر، الشوربة جاهزة تلقوها بالأسواق موجودة بكل مكان متوفرة. هاي الشوربة الباودر الجاهزة ضفت لها لأن ينطي طعم ويفخن الشوربة. مثل ما تشوفون هنا جهزت الشوربة مالتنا. لا تنسون يا حبايبي باللايك والاشتراك، واللي ما مشترك اشترك بالقناة على مود تكبر عائلتنا، وهذا عشانه جهز والف الحمد لله والشكر. وهذه شوربة اليقطين كلش طيبة، وهذا عشانه بنات. ولا تنسون اللايك. وهاي الفلفل مالنا الأصيل، وهاي شوربتنا. مع ألف سلامة، اترككم في حفظ الرحمن.